السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الله السلام عليكم شباب. يوميات السطح نفتح لكم ذي امهات الحله. تشوفوهن. طبعا شوية جو حار، صعدنا متأخرين من هيك شوية هنا بالسطح. ما شاء الله كلهم بيضة. كلها بيضت. كان يمكن لو زوجين ما بيضت عندي. ان شاء الله على ما بياض هاي بيضا. انما الصيد والله ما عندي مجال، يعني ما عندي برج حطيتني وياهن مع الصيد. ذابين يمهات الحله. لأن ان شاء الله يعجبكم الفيديو.